هاي، ازيكم عاملين ايه؟ انا اسمي علي رملاوي، انا عندي 21 سنه، صغيره شويه. انا صاحبه بيج جاليفانتر ترافل، هي على السوشيال ميديا كلها مش على الفيسبوك بس. في جاليفانتر انا بحكي للناس عن تجاربي في السفر في السنتين اللي سافرت فيهم، بدي نصايح للناس عن البلاد يعملوا ايه ما يعملوش ايه، بدي محاضرات للناس عن ازاي يسهلوا على نفسهم السفر، ازاي يحجزوا. هنبدا بتركيا. انا رحت في تركيا 11 مدينه، مش هتكلم عنهم كلهم لان فيهم حاجات كانت كوره، فيهم حاجات انا كنت بتعزم عليها فكنت بروح، بس اهمهم كانت أدنى، مرسين، انطاليا، مرمريس، فتيها اللي هي بتتقلب بالعربي فتحيه يعني، ازمير، واسطنبول. تركيا مش اسطنبول، واسطنبول مش تركيا. زي ما كده بقول للناس ان مصر مش القاهره. نبدا باول سؤال، كام يوم في تركيا كفايه؟ لا، هو انا لو قلت لكم سنه في تركيا برضه مش كفايه، بس انت المده اللي انت قاعدها هتحدد على اساسها انت تقدر تعمل ايه وتروح فين، وعايز يعني وقت. انت مثلا عندك 10 ايام، هتحدد انا هروح كذا وهعمل كذا وهعمل كذا وكذا. عندك شهرين، هتعمل اكتر. حسب المده اللي انت محددها هي اللي هتحدد لك تعمل ايه. بس ما تقولش ان البلد دي كفايه عليها 10 ايام ولا اسبوعين، لا، لان مفيش بلد كفايه عليها المده دي. السؤال الثاني كان تركيا صيف ولا شتاء؟ لا، تركيا صيف وشتاء. تركيا فيها مدن صيف وفيها مدن شتاء، بس فيها مدن الاثنين، زي اسطنبول تنفع في الاثنين، في الصيف وفي الشتاء حلوه قوي، بس فيها مدن ما تنفعش غير في الصيف ومدن ما تنفعش غير في الشتاء. هي حلوه كده. حاجه زي بورصه ما تنفعش غير في الشتاء، رحتها يوم ما فيهاش اي حاجه تتعمل، فهي في الشتاء. السؤال الثالث كان ايه البلاد اللي جنب تركيا ممكن تتراح؟ والله هو مفيش حاجه تتراح مع تركيا عشان تركيا الوقت اللي حاطينها مش هتكفيها، بس ماشي. قبرص جنب تركيا، على حدود تركيا على طول، فبتتراح بسهوله. اليونان جنب تركيا، جورجيا قريبه من تركيا الى حد ما، بس كل بلد في الثلاثه محتاجه فيزا غير فيزا تركيا، لان هم مش شنجن. مثلا تركيا مش شنجن عشان تقدر تدخل بيها بقيه البلاد، لكن لو انت معاك فيزا اليونان تقدر تدخل تركيا من غير فيزا، الفيزا الالكترونيه، مش لازم الفيزا اللي هي بتطلعها وتحطها في الباسبور وكده. بس دي البلاد اللي جنبها. في حد سأل عن كونيا. كونيا حلوه، اللي هتشوفه في كونيا انت ممكن تشوفه في اسطنبول وازمير مع بعض، خلاص ملهاش لازمه، بس هي حلوه لو حد مثلا عنده فرصه انه يروحها وبيسأل على ان طب لو انا رايحه وحشه يعني ما اقدرش استحملها كده، لا، كونيا حلوه بس كسياحه ممكن ما يبقاش ليها لازمه، بس كقعده لا هي حلوه. ايه الافضل، اسافر مع شركه سياحه ولا بنفسي؟ السؤال ده هيختلف في حاجه. تسافر مع شركه سياحه ولا بنفسك؟ قصدك ايه؟ يعني قصدك شركه السياحه هي اللي تحدد لك البرنامج كله والاوتيل هي اللي تحطه لك وتذكره الطيران والكلام ده كله؟ لو كده، لو ده كان قصدكم في السؤال، لا، اوعوا تعملوا كده. ما تخلوش شركه سياحه هي تحدد لكم البرنامج بتاعكم، انتوا ممكن تحطوا برنامج لنفسكم. بلاش شركه سياحه تحدد لكم الاوتيل بتاعكم، انتوا ممكن تفتحوا ويب سايت فلاي ان، هتلاقوا عليه 450 شركه طيران و360 الف فندق حول العالم كله، انتوا ممكن تختاروا بينهم. هتلاقوا بلس ماينس 3 دايز، زي ايه؟ زي زياده 3 ايام، اقل 3 ايام في تواريخ الطيران. طيب ده هيفرق بالنسبه لكم في ايه؟ في ايام تبقى الطيران فيها ارخص من ايام ثانيه، فانتوا ممكن تدوروا، العبوا في التاريخ شويه على ويب سايت فلاي ان، ولعبوا في سورت باي، شوفوا ان السعر الاقل هتلاقوا ان في مثلا في تركيا اوتيل ب 400 جنيه، بس انتوا اول حاجه مثلا شفتوها وفاجئتكم على الويب سايت بتاع فلاي ان الاوتيل ايه ده ب 9000 جنيه في الليله. لا يا جماعه، هو في سورت باي دوسوها هتلاقوا اوتيل ب 400 جنيه، لان في ريفيوز تقدروا تقروها على فلاي ان فيها تريب ادفايزر تقدروا تقروها. وبعد كده انا كنت بعمل بقى البلان لنفسي، ما بخليش شركه سياحه هي اللي تقول لي انت هتروحي كذا وكذا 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 في اول يوم. لا، طب ما انا اصلا مش عايزه اعمل الحاجه دي، انا مش طموحاتي ومش من اولوياتي ان انا اعمل الحاجه دي، ممكن ابقى عايزه اعمل حاجه ثانيه احلى بالنسبه لي. السؤال اللي بعده كان ايه الافضل، سكن في اوتيل ولا سكن في هوستل؟ اللي بيحدد هي الميزانيه بتاعتك، معاك كام. السؤال اللي بعده كان ايه افضل المناطق للسكن في اسطنبول؟ اسطنبول كلها حلوه، والشعب هناك حلو ولطيف جدا، بس مش تجسيم ولا استقلال خالص، بالذات للبنات. الموضوع بيبقى سيء جدا بالليل يا جماعه، الميدان ده ما فيهوش غير سياح، الاتراك ما بيروحوش هناك، لان انا اتعرفت على الاتراك هناك. اسطنبول احلى مناطق السكن فيها هي بشكتاش، يورتاكوي، سلطان احمد، نيشانتاشي، اسكودار، وكاديكوي. دول 6 اماكن حلوين جدا للسكن في اسطنبول، بس ارخصهم سلطان احمد وبشكتاش ويورتاكوي، بعد كده اسكودار، بعد كده كاديكوي، في الاخر نيشانتاشي، عشان نيشانتاشي غاليه شويتين 3 كده، هو متسمي هناك شارع الاغنياء. سلطان احمد بالليل بيقفل الساعه 7 مثلا، بعد ما لان هو فيه كل المتاحف وفيه كل
البرج هناك وفي الجوامع كلها هناك، كل حاجه هناك في السلطنه هناك. السؤال اللي بعده، فتيها ولا كابادوكيا في اغسطس؟ هو انا رحت فتيها كانت حلوه، فتيها احلى في اغسطس. فتيها لغايه سبتمبر احلى، بعد سبتمبر لان الجو بيبدا بقى يتغير في تركيا، بعد سبتمبر يبدا يبقى برد والكلام ده كله، ساعتها كابادوكيا تاخد الاولويه طبعا عشان الاير بالون والكلام ده. في حد سال ايه اماكن الخروج في اسطنبول؟ زي ما قلت نفس اماكن السكن. اماكن السكن في اسطنبول هي نفس اماكن الخروج. اماكن الشوبينج والسيل امتى؟ اكيد بنت اللي سالت السؤال ده، مش فاكره مين، بس هو اكيد بنت سالت السؤال ده، مفيش ولد بيسال موضوع الشوبينج ده. السيل في تركيا بيبدا على نص يونيو تقريبا او اول شهر 6 يعني، وبيخلص اول شهر 9. ده غير اصلا ان هو حتى بعد شهر 9 يعني قبل شهر يونيو الاسعار كلها رخيصه جدا. بس في الوقت ده بيعملوا سيل وسيل تاني، يعني تلاقي فيه مش سيل مثلا 25% ولا 50%، بس انت تلاقي سيل 70%، فاللي هو ممكن تجيب جزمه ب 30 جنيه. طب اماكن الشوبينج فين؟ دي الحاجه الوحيده اللي ممكن اقول عليها حلوه في ميدان تكسيم، ان هو كل المحلات موجوده في ميدان تكسيم، اروحوا الصبح برضه مش بالليل. فميدان تكسيم حلو جدا الصبح في الشوبينج لان المحلات كلها جنب بعضها هناك. بعد كده في حد سال مكان يكون على البحر مباشره في اسطنبول وفي نفس الوقت قريب للشوبينج. برضه هو اكيد بنت عشان موضوع الشوبينج ده وموضوع البحر، فهو الدماغ دي بقت دماغ بنات، فهو برضه نفس الكلام. نرجع تاني لبشكتاش وارتكوي، نرجع تاني لاسكودار وكاديكوي والكلام ده كله هو هتلاقوه في شوبينج ودايركتلي على البحر. بشكتاش دايركت على البحر. ولو بتتكلموا في السؤال ده معلش عن حاجه غير اسطنبول، فبرضه نرجع تاني لازمير وانطاليا. انطاليا حلوه بس غاليه شويه، فاللي رخيصه قوي فيها بحر وكل حاجه دايركتلي على البحر والشوبينج فيها رخيص، كل مكان فيه شوبينج هي ازمير. ازمير ارخص من اسطنبول كتير على فكره. تكلفه السفر اسبوع. تاني انا بقول هي حسب الاولويه، انت اولويتك ايه؟ عايز تروح كل المتاحف ولا عايز تعمل ايه؟ بس اقل حاجه 10000. انت ممكن تسافر ب 10000. في ناس جت سالتني ايه ده انت بتتكلمي ان ممكن تسافر ب 10000 جنيه بس؟ طب ده شامل ايه؟ شامل الطيران، شامل الفندق اللي هو طبعا مش 5 نجوم يعني، بس حاجه نظيفه وحاجه حلوه وفي نفس الوقت شامل الفيزا، شامل الاكل هناك لان الاكل رخيص جدا في تركيا عشان هم شعب اكيل ما شاء الله عليهم يعني، شامل المزارات بس مش كلها، مزارات في اسطنبول بس مش كلها، كل ده شامل. عايز تزود تروح كل المزارات زود 1000 جنيه كمان بقى 11000. طب عايز تروح حاجه ثانيه مع اسطنبول ازمير مثلا زود 1000 كمان. لما تفتحوا ويب سايت فاهمين يا جماعه بلاش تدوروا على اسطنبول مطار اتاتورك، دوروا على اسطنبول كل الممرات. لان في ناس قبل كده جت سالتني هو انا فتحت ويب سايت فلاقي ان انت بتقولي عليه ولقيت ان التذكره ب 8000 جنيه. لا هو انت اكيد دورت على اسطنبول اتاتورك، لان اسطنبول اتاتورك ما بيروحها شركات الطيران اللي بتقول لك خد 50 كيلو شنطه معاك، فاكيد 50 كيلو شنطه مش هيقول لك ب 4000 جنيه، حاجه زي تركيش ايرلاينز وايجيبت اير والكلام ده كله. لو انت دوست اسطنبول اللي هي كل المطارات اللي في اسطنبول هتلاقي ان النيل الطيران ظهرت لك 5000 جنيه. نظام التاشيره هي سياحه عادي بس مش للطلاب ولا الحاصلين على. الطالب والحاصل على ما ينفعش ياخد سياحه، ياخدها بس ما بياخدش التصريح. لا، اللي طالب واللي حاصل على بيحتاج دعوه من شركه هناك او من حد هناك. اي حد هناك بيبعت له دعوه بتبقى بس متوثقه هناك مش اكتر، بتتوثق في الخارجيه وتتبعت له على هنا. الموضوع سهل جدا ما بياخدش اسبوع وبتخلص. السؤال ده بصراحه حبيته جدا. ازمير حلوه، ازمير فيها كل حاجه تقريبا بس ما فيهاش تاريخ. هي تاريخ تركيا كله معظمه يعني بتركز فين؟ في اسطنبول، بس مش الطبيعه. الطبيعه متركزه في ازمير. ازمير فيها احلى بحر، فيها البيوت القديمه اللي هي لونها ازرق بقى، البيوت اللي هي دور واحد. مش هتلاقي عمارات بقى في ازمير اللي هي 10 ادوار وبتاع زي اسطنبول، لا انت هتلاقي كل البيوت واطي كده قوي في ازمير، بتلاقيها كلها قصيره كده اخرها 3 ادوار. دي البيوت في ازمير هتلاقيها كلها بقى الوان، وهتلاقي معظم وهتلاقي الدنيا كلها ماشيه بعقل، والعربيات قليله جدا في ازمير مش زي اسطنبول، وهتلاقي مراكب وفي جزر، وهتلاقي ان انت بتعدي من حته لحته ممكن تعديها بعباره اللي هي كلها على البحر. اماكن الزياره في اسطنبول اسبوع كنت كتبت عنها 3 مرات، بس اقول كده اهم كام حاجه. هي قصر توبكابي ان هو عاش فيه السلاطين كلهم بتوع الدوله العثمانيه، فهو حلو جدا بس هو ممنوع التصوير هناك. ايه تاني؟ في الجزيره الكبيره، هم 9 جزر بس هي احلى جزيره فيهم اللي هي بيوك ادم اللي هي الجزيره الكبيره. في ناس بتقول ريحتها وحشه، ما هو طبيعي ريحتها وحشه عشان هي جزيره، فهي فيها حصنه وفيها حمير، فيها كل حاجه، ما طبيعي ريحتها وحشه بس هي حلوه. فبتبقى زحمه لان هي من اكتر الحاجات المشهوره في اسطنبول، فطبيعي ان هي تبقى زحمه بس هي حلوه. في ايه تاني؟ في الجوامع كلها حلوه، واحلى حاجه
في اسطنبول انا حبيتها وفضلت واقفه منبهره بيها، ان كل جامعين قصاد بعض بيتدانوا بعد بعض فرق ثانيه عشان يبقى كأنهم صدى صوت. في ايه تاني في اسطنبول؟ رحله البوسفور. بلاش الرحلات الخاصه عشان الرحلات الخاصه تلاقيها ب 120 ليره والله، بس انت ممكن تاخد رحله نص ساعه ب 12 ليره في مركب عام عادي جدا. في مدينه فيها جبال وشلال وطبيعه اكتر، في طرابزون فيها جبال. طرابزون عظيمه، هي على الجبل كده. كابادوكيا، مرمريس، كل الحاجات دي فيها جبال وفيها شلالات وفيها كل حاجه. احلاهم بقى بورصه، بس زي ما قلت تاني بورصه في الشتاء. الناس اللي ناويه تروح كل المزارات في اسطنبول اشتروا كارت المزارات، كارت المتاحف، ده هيوفر لكم كتير، لان بدل ما تدخلوا ده ب 20 وده ب 20 وده ب 20 وانتوا ناويين تدخلوا كله، يبقى اشتروا الكارت ب 70. اشتري كارت المواصلات احسن، لان اتوبيسات البلديه كلها ممنوع فيها ما بتشتريش فيها انت تذكره من السواق، مفيش، انت بيبقى معاك الكارت هتعدي بيه. الاكل رخيص جدا في تركيا، بلاش تتعصبوا على الناس في تركيا عشان هم عصبيين جدا وايديهم بتتكلم قبل بقهم وقبل دماغهم. بشكركم، دي كانت اخر حاجه، ولو حد عنده اسئله تاني ممكن يبعت لي على الصفحه بتاعتي زي ما قلت لكم. مستنياكم تقولوا لي ايه البلد التاني اللي عايزين فيديو عنها. ميرسي.